كان لقاؤه بفاطمة نقطة التحول بحياته. صاروا يتلاقوا كل يوم حد البير، ونسي سانتياغو حلمه لما لقى حب حياته. فاطمة، بدي أقول لك إني حبيتك وبدي تكوني مرتي ونبقى سوا لآخر العمر. الحرب بين القبايل قربت تخلص، بكرة القافلة بتروح وبتروح معها تفتش عن كنزك. انت عندي أغلى من الكنز. رجالنا كمان بفتشوا عن الكنوز ونسوانهن فخورات فيهن. من أنا وصغيرة كنت أجي البير وأحلم بفارس غريب يجي وياخدني لبعيد، واليوم حلمي تحقق وتلاقينا، بس خايف الحلم يخلص والسعادة تطير. فاطمة، عيونك السود ضووا حياتي وما عاد بدي ألحق حلمي. انت أجمل من الأحلام. وعدني ما تهجرني وتروح. الحلم بينام بس ما بيموت. بوعدك. حكيتني عن حياتك، عن حلمك، عن الملك اللي قابلته والإشارات اللي رافقتك بمشوارك. المكتوب ما منه مهروب، إذا كان لي دور بحياتك لازم ترجع وتاخدني. فقدت الحب والطيبة وأنا من لي في هالدنيا، سواك طالت الغيبة. أنا من لي في هالدنيا، سواك طالت الغيبة. سانتياغو، شو بدك مني؟ أنا بدي تساعديني. صار لك يومين عم تطلع فيي وقلبك عم يحكيني. بشوف فيكي وجه فاطمة. مين فاطمة؟ البنت اللي بحبها ووعدت أرجع لها، ولازم تساعديني تأرجع. شو يعني الحب؟ الحب هي لغة القلب. كيف بدي ساعدك تترجع؟ علميني كيف بقدر أتحول لريح. أنا بقدر أعطيك الرمل اللي بتحمله الريح، لكن وحدة الريح هي اللي بتقدر تساعدك. يا شمس، يا شمس، يا أقدم المخلوقات وأكثرها حكمة، ساعديني. سانتياغو، شو بدك مني؟ بدي أتعلم لغة العالم وصير جزء من هالكون. ما زالك عم تحكي الصحراء وتحكي الريح وتحكيني، يعني صرت تعرف لغة الكون. اللي بحب من قلبه بيفهم لغة الحياة، لأنها معمولة بالحب. كل شي بالكون واحد، بتفهم لغة الوجود لما بتسمع قلبك. كيف بقدر ساعدك؟ ساعديني تأتحول لريح. طبيعة بتعرفني إني أقدم وأحكم المخلوقات، بس أنا ما بقدر حولك لريح. إذا أنت ما بتقدري، مين بيقدر؟ الإيد اللي كتبت كل شي هي وحدة اللي بتقدر على كل شي.